Salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. La réussite mathématique de la 6e année d'enseignement primaire. Donc, la leçon concernant les unités de mesure et de volume, le mètre cube et les multiples et le semi-multiple. Donc, on a aujourd'hui la page 54. Donc, on passe à la page 54. Donc, on va passer à la page 54. Donc, j'apprends. On passe aux exercices. On a l'exercice numéro 3. Complète les égalités et la phrase. Donc, on a un décimètre cube est égal à combien d'yel les centimètres. Donc, un décimètre cube. Donc, un décimètre cube, شحال كيساوي ديال les centimètres cubes. Donc, on a 1000. Donc, qu'est-ce qu'on va écrire? 1000 centimètres cubes. Un centimètre cube est égal à 1000 millimètres cubes. Donc, il faut, إلا بغينا نعبرو بلا phrase غنقولو il faut شحال ديال لي كوب اللي عندنا فيهم 1 سنتيمتر في لاغي، يعني في لاغي نتاعهم. دونك شحال عندنا خاصنا ديال لي كوب صغارين اللي لاغي نتاعهم فيه 1 سنتيمتر باش نملئوا واحد لو كوب كبير اللي كيتكون من اللي كيتكون الحرف ديالو من 1 ديسيمتر. خصنا دونك خصنا bien sûr 10 في 10 في 10. دونك سي 1000. et donc il faut 1000. خصنا 1000 كوب. 1000 كوب اللي عنده في الكوتي نتاعو 1 سنتيمتر باش نملئوا واحد لو كوب اللي عنده في الكوتي نتاعو ولا في لاغي نتاعو في الحرف نتاعو 1 ديسيمتر. دونك هذا هو دابا المقصود في هذه الجمله. لا دوزيام فراز خصنا عاوتاني شحال من كوب اللي عنده في لاغي نتاعو 1 مليمتر. خصنا كذلك 1000 كوب de 1 مليمتر d'arête pour remplir un cube de 1 سنتيمتر d'arête. دونك هذا هو التحويل اللي درناه في الطابلو. دونك on passe دابا l'exercice numéro 4. place les mesures de volume suivante. دونك غادي غنستعملوا الجدول ديال التحويلات باش نحولوا. دونك غناخذوا 6 سنتيمتر كوب. هذه هي 6 سنتيمتر كوب. شحال فيها الا بغينا 6000؟ دونك 6000 مليمتر كوب. دونك الوحده اللي ناقصه هنا هي لو مليمتر كوب. عندنا 53.8 متر كوب. 53 دابا هاد الوحدات 3 خصنا نحطوها في الوحدات والفاصله غتجي بيان سور في الديسيمتر. دونك بحال هكا شحال الا بغيناها بالديسيمتر كوب. دونك غنزيدوا اصفار وغادي نحذفوا الفاصله. دونك الا حذفنا هاد الفاصله هادي غادي يعطينا 83800 ديسيمتر كوب. 103 مليمتر كوب. 103 مليمتر كوب. إلا بغيناها بالسنتيمتر كوب دونك غادي نزيدو صفر ونحطو الفاصلة. دونك 0,103. 5,2 ديسيمتر كوب. 5,2 ديسيمتر كوب. هنا الوحدات هادي حيت عندنا دابا هنا هادي تعتبر الوحدات ديال الديسيمتر، اذا كذلك كنحطو فيها الوحدات. دونك والفاصله ما غاديش نديروها حتى نشوفوا فين خصنا نمشيو للمتر كوب. دونك غادي نزيدو اصفار ونحطو الفاصله هنا. اذا النتيجه شحال؟ 0,0052 متر كوب. عندنا 103 مليمتر كوب. 103 مليمتر كوب بغيناها بالليتر. هنا ما عندناش الليتر في هذا الطابلو، اذا غنرجعوا للطابلو ديال الليتر. اذا لان هناك علاقه كتربط السعه مع الحجم. اذا 103 مليمتر كوب. 103
مليمتر كوب شحال كتساوي بالليتر. دونك كنرجعو للوراء بالفاصلة حتى إذا هذا هو الليتر. إذا كتعطينا 0,30 0,30 103 لتر. دونك هذا بالنسبة لهاد ليكزيرسيس. غادي نمشيو ليكزيرسيس نيميرو 5. L'exercice numéro 5 complète les égalités suivantes. Donc هنا عاوتاني la même chose, on va utiliser le tableau ديال التحويلات. عندنا 12.65 متر كوب، 12.65 متر كوب، وبغيناها بالليتر. دونك غادي الليتر هو هذا، دونك غادي نحذفوا الفاصلة وغادي نزيدو زيرو. دونك كتعطينا 12650 12650 litres. 52 سنتيمتر كوب، 52 سنتيمتر كوب شحال فيها بالديسيليتر. دونك بالديسيليتر، هذا هو الديسيليتر. دونك غادي نحطو هنا الفاصلة 0,52 0,52 0,86 لتر 0,86 لتر شحال كتساوي من سنتيمتر كوب. اذا غادي نحذفوا هذا الزيرو، غادي نديرو 860. اذا 800، اذا 860 سنتيمتر كوب. 3214 مليمتر كوب، 3214 مليمتر كوب شحال كتساوي ديال الديسيليتر. دونك الديسيليتر غادي تكون 0,03214. 9 لتر شحال فيها هاد السنتيمتر كوب، 9 لتر شحال فيها ديال السنتيمتر كوب. دونك 9000 9000 9,9 ديسيليتر 9,9 décilitres est égal à combien centimètres cubes. Donc on va ajouter 2 zéros, donc 9900. 0,15 mètres cubes 0,15 mètres cubes شحال فيها ديال لتر. donc est égal à غادي نحذفوا هاد الزيرو، donc 150 donc 150 litres. 0,80 décilitres décimètre cube 0,80 décimètre cube 86 décimètre cube شحال فيها ديال لتر. دونك سي لا ميم شوز، حيت ديسيليتر ديسيمتر كوب بحالو بحال الديسيليتر. دونك زيرو نو بلاتي. دونك هنا 0 فيرغول، دونك 8 باردون، دونك 8,6 8,6. دونك غادي نعاودو نتأكدو. عندنا 0,86 ديسيليتر 0,86 ديسيليتر شحال في ديسي متر كوب شحال فيها ديال ديسي. دونك سي سا 0,15 ديسيمتر 0,15 ديسيمتر كوب شحال كتساوي ديال سنتيليتر سنتيليتر. دونك سي 15، غادي نحذفو هاد الزيرو، دونك 15 centilitres. On passe à l'exercice 6, complète avec les unités de capacité, soit avec l'unité de volume qui convient. Donc, on a donc d'abord complète soit avec l'unité de capacité, soit avec l'unité de volume. Donc, دونك هنايا شنو غادي اما خلاونا ربما الاختيار. دونك غادي 39 داكور. دونك 39 39 متر كوب 39 متر كوب. اذا 39 متر كوب est égal à 39 quoi 39 ديسيمتر كوب. انا جاني هنا كاين شي حاجه. دونك 39 ديسيمتر كوب est égal à 39 لتر. دابا هذا هو المقصود، يعني غادي نمشيو من لا كاباسيتي للسعه، عفوا من الفوليوم
لا كاباسيتي، يعني من هذه وحدة قياس الحجم هو الفوليوم، وخصنا نحولوها لوحدة قياس السعة اللي هي لا كاباسيتي. 0,71 متر كوب. 0,71 متر كوب شحال كتساوي إلا بغيناها 710؟ دونك لتر. دونك لتر 0,009 لتر. 0,009 لتر شحال كتساوي إلا بغيناها نف؟ دونك ميلي لتر. غادي نحذفو هاد الأصفار. ميلي لتر. دونك دابا مشينا من الفوليوم لا كاباسيتي، دابا غنديرو العكس، غنمشيو من لا كاباسيتي للفوليوم. دونك 3200 ديسيلتر. 3200 ديسيلتر. دونك هذه هي 3200 ديسيلتر. إلا بغينا 3020 دونك غادي نحذفو هاد لو زيرو، إذن ديسيمتر. ديسيمتر كيب. 0,038 هكتولتر. هكتولتر دونك 0,038 هكتولتر. إلا بغينا 3800 غادي نزيدو دو زيرو ونشوفو شنو تعطينا. دونك سنتيمتر كيب. 150 ديسيلتر. 150 ديسيلتر. بغينا 0,15 دونك هنا 0 دونك 150 ديسيلتر. 150 ديسيلتر. إلا بغينا 0,15 هنا خطأ، هنا عندهم خطأ، هادي سي فو. لأن علاش؟ لأن هنا ما جاتناش في الوحدة نتاع الفوليوم. لو كان كانت عندنا مثلا بغاو هنا يقولوا 1500. لو كانت عندنا 1500 وي 1500 هنا و 0,5 غتكون متر كيب. ربما هذا هو اللي بغاو يقصدو 0,5 متر كيب. أما هادي on peut pas donner l'unité. Voilà, c'est la fin de la séance concernant les capacités et le volume, les unités de mesure concernant la réussite de mathématiques de la 6e année d'enseignement primaire.